صل على محمد وعلى آل محمد على جمال محمد جمال محمد بخت تخت کمال محمد عدم محمد عدل محمد صل على نسل محمد عجل محمد اجل محمد نظر نظر وزر عذر جذر قبر محمد اللهم صل على ظهر عصر محمد حنین بدر محمد اشار فجر محمد عظم بطن محمد بطن شیوع محمد عظم محمد وختم محمد وبنان محمد علم محمد لطف لطف عطف محمد اللهم صل على محمد جنان محمد انسان محمد بنان محمد وجود محمد وجود محمد سعود محمد نظر بدر بدر عذر جذر شکل نزل عظم جسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عمل محمد جسم محمد قسم محمد فقر فقر فکر فقر محمد عذر نظر عذر جذب جذب محمد ولد جلد بلد جسد جسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد جمال محمد علاج محمد مزاج محمد لاج محمد معراج محمد میلاد محمد میقات محمد عظمت محمد وشدت وجدت وتهدت محبت نبوت فتوت محمد اللهم صل على محمد جزامت محمد ولایت امانت صباحت ولایت ملایت وجمت ولمت وحجرت محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه سبحان اللہ جزاک اللہ ماشاء اللہ بسم اللہ الرحمن بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز اور مکرم دوستوں، عزیز ساتھیوں، محبوب بھائیوں، محض مخلص